عندنا في مصر مثل مشهور بيقول: من فات قديم وتاه. لو بصينا حوالينا هنلاقي حاجات قديمة كتير، شوارع قديمة، بيوت قديمة، محلات قديمة. في ناس بتشوف ان الجمال الحقيقي بيتجسد في اي حاجة عدى عليها الزمن ومرت عليها الايام. صباح الفل احلى ناس في العالم. فيديو النهاردة هيكون مختلف شويتين. اكيد طبعا كلنا عارفين محلات الانتيكات والتحف والحاجات القديمة دي، وعارفين ان هي قليلة شوية في مصر، ان مش ناس كتير بتهتم بالحاجات القديمة دي. واغلبية المحلات دي بتكون في مناطق معينة زي وسط البلد والزمالك وجاردن سيتي. لكن النهاردة هوريكم حاجة غريبة شوية، محل انتيكات في منطقة شعبية. انتوا متخيلين؟ الموضوع غريب شوية لان اغلبية الناس اللي بتبقى عايشة في المناطق الشعبية مش بيهتموا بالانتيكات والتحف والحاجات دي. اغلبية اللي بيهتموا بيها بيكونوا ناس كبيرة في السن، لان هما اللي بيبقوا عارفين قيمة الحاجة دي ومقدرينها كويس. وبالمناسبة يا جماعة، المحل قريب جدا من المنطقة اللي انا ساكن فيها، وكنت دايما بعدي عليه وبتفرج على الحاجات اللي معروضة من بره كده وانا ماشي. وصاحب المحل فيه بيني وبينه معرفة شخصية، ولما عرضت عليه فكرة الفيديو تحمس جدا ليها ووافق من غير اي تردد. المهم من غير ما نضيع وقت، يلا دلوقتي نروح نتفرج على محل عم وجدي. بس قبل ما نروح يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب وشير علشان الدعم بقى والمعنويات والحاجات الحلوة دي. يلا بينا. وصلت يا جماعة المحل عند عم وجدي، وبجد يعني محل خيال تحفة. ومجرد ما بتدخل المحل بتحس ان انت اتنقلت من عالم لعالم تاني وزمن تاني خالص. خلونا ناخد جولة سريعة في المحل، نتفرج على الحاجات اللي عنده، وبعد كده نقعد نتكلم معاه ونشوف ايه حكاية المحل دي. خليكم معايا. دلوقتي بقى يا جماعة هنتكلم مع عم وجدي ونفهم منه يعني الموضوع ايه، وازاي هو فتح محل انتيكات في منطقة شعبية. يعني احكي لنا بقى يا عم وجدي كده، الموضوع ايه؟ انت فاتح محل انتيكات في منطقة شعبية ودي حاجة غريبة يعني. آه، احنا من الناس هوينا الانتيكات من زمان، وعشنا فيها في بيوتنا كلنا، لان احنا مناطق شعبيه، فعشنا وتعايشنا مع الحاجات القديمه دي. نمت عندي ومن وانا صغير حب اقتناء الحاجات القديمه، لان الحاجات دي شفناها كلها في بيوتنا. تمام. فبدانا استرجع تاني بعد ما كبرنا شويه، نسترجع تاني الحاجات اللي كانت موجوده عندنا، فبدانا ندور عليها، بدانا نقتنيها. الاقتناء جه تجاره وحب للحاجات القديمه. جت بقينا ندور عليها في اماكن الشعبيه، ندور عليها في القرى، ندور عليها في الصعيد، في الارياف، الحاجات القديمه اللي احنا كنا عايشين فيها. بدانا نستجمع الحاجات ديت. في ناس حبت الحاجات دي، بدات تخش من هوايه للتجاره. في حاجات ما زالت على قيد الحياه شغاله، حاجات قديمه، سواء اجهزه او نحاسات او حاجات كتيره لسه بحالتها القديمه زي ما هي وسليمه. ناس محتفظه بيها فترات، بدانا ناخدها، بدانا نبيعها، بدانا في حاجات بنشيلها وحاجات بنبيعها. يعني يا جماعة حاجة جميلة جدا ان هو قضى حياته وطفولته وهو صغير وسط الحاجات دي، ولما كبر برضه هو ما قدرش ينساها. بل بالعكس، ان هو بيسافر ويروح محافظات ويروح يقابل ناس ويروح اماكن علشان يدور على الحاجة دي ويحاول ان هو يجمعها ويقتنيها، وفي نفس الوقت بيكون جزء من شغله وجزء من تجارته. فيعني دي حاجة جميلة جدا. بس انا الفكرة عايز اعرف، انت دلوقتي اخترت انك تفتح المحل في المنطقة دي، هل ان في ناس، يعني انت اكيد عارف ان في المناطق الشعبيه اه، يعني اغلبيه الناس ما بتهتمش قوي بموضوع الانتيكات ده، يعني بيروحوا يشتغلوا ويرجع يقول لك خلاص بقى الفلوس دي اللي جايه على قد اللي رايح. تمام. لا، هل التجاره هنا ماشيه معاك كويس في المنطقه؟ هل في ناس بتهتم انها تشتري حاجات زي كده ولا ايه الدنيا؟ نظام آه، شغلك ازاي يعني؟ طيب، والله شوف، انا موضوع المكان، المناطق الشعبيه هي اكتر مناطق كانت فيها الحاجات القديمه، غير المناطق الراقيه جدا اللي كانت مناطق قصور او فيلا قديمه. معظم مقتنياتهم حاجات عاليه جدا، رضاوي الموبيليا، الحاجات البيك ابات العاليه، الجراموفونات الكبيره.
لما بدخل هنا، اما تيجي بتدخل منطقه شعبيه كويس، معظم الناس اللي هنا في زباين عندي من داخل المنطقه، وفي بيجي من اماكن تانية، بس بيجوا حبا لاقتناء الشيء دوت اللي هو كانوا عايشين فيه، ومعظمهم من الاجيال القريبه، يعني اجيال الخمسينات الستينات السبعينات، الناس اللي عاشت في الحاجات ديت، فبدت هي تيجي عاوزه تقتنيها، فاهم. فبدات ترجع. طيب المكان مش مشكله، لان اللي حابب شيء بيروح له. الفكرة دلوقتي يعني مش مسألة إن هو في منطقة شعبية أو في منطقة راقية، هي بس الفكرة فكرة حب، إن أنت حابب الحاجة دي فبتروح لها أي مكان. طب تمام يا عم وجدي، عايزين بقى نشوف حاجة كده، حركات كده، حاجة حلوة كده قديمة. والله جنب انا كده. انا عندي كام قطع هنا حلوين كويس، دي مقتنيات شخصيه يعني. عندي القدح تمام. او الكيله بيسموها زمان اه. كويس، ديت عمرها فوق ال 120 سنه يا نهار أبيض، كويس. 120 سنة يا جماعة، دي كانت 120 سنة. بيستخدموها في المكيال بتاع الغله او القمح والذره والحاجات القديمه ديت، دي من الحاجات المقتنيات. في عندي حاجه بيسموها النعاره كويس، دي مختومه لندن، دي الحرب العالميه الثانيه. دي عباره عن ايه؟ عباره عن سرينه حربيه بتدي صوت السرينه بتاعه الغارات اه. شغاله، شغالة. شغاله بتصدر اصوات حلوه عشان تنبه الناس ان في غاره. يعني دي من دي من أيام الحرب العالمية. الحرب العالميه، مكتوب عليها لندن، ونظيفه وسليمه وحلوه وشغاله، صوتها برضو كويس معقول. في عندي شنطه قديمه من الاربعينات، شنطه سفر بتاعت زمان اللي كانوا بيستخدموها ايام الافلام الابيض واسود. في طبعا رضاوي قديمه، في تلفزيونات قديمه، في جراموفونات قديمه، في نحاسات قديمه، في حاجات كتيره مختلفه لكل الاذواق. انا بحاول بقدر الامكان يعني اجمع القطع دي كلها كويس، ويعني ان شاء الله ممكن الواحد يعمل معرض صغير كده يجمع فيه القطع والانتيكات القديمه ديت، ويبقى مزار كويس للناس تيجي تتفرج عليها. والله يعني ربنا يوفقك يا عم وجدي، انا في الحاجات اللي ربنا عندك دي يخليك. والله هو ربنا يستاهل يبارك. معرض بصراحة يعني. ان شاء الله خير لازم بإذن الله. يكون فيه اهتمام اكتر بالمحل هنا يا جماعة، بيقولوا حاجة عنده بتاع من الحرب العالمية، انتوا متخيلين من كام سنة؟ هو في يعني بس حاجه يعني هي المقلقه اليومين دول، او اللي بتسبب قلق شويه بالنسبه لشغلتنا ديت او هوايتنا، تجار الخرده. تجار الخردة. تجار الخردة أنا عاوز أتكلم عن الموضوع ده من زمان، إن تجار الخردة قضوا على الهواية ديت، لأن هم بيروحوا ياخدوا القطع من البيوت القديمة، النحاسات القديمة والحاجات الخشب مش القديمة، عارفين قيمتها. مش عارفين قيمتها، بدأوا يكسروها يبيعوها على الخردة. كم مرة بيحصل إن بشوف حاجات مرمية في الخردة هايلة، عمرها الزمني قديم جدا، الموضوع خطير جدا. عمرها الزمني قديم، بياخدوها بقى يكسروها يسيحوها عشان يستفيدوا بيها بيع بالكيلو، او ده بالكيلو. قضوا على حاجات كتير. فاحنا عاوزين القصه دي على الاقل ما نقدر، اي حد بيقتني حاجات قديمه ما يلجاش لبتوع الخرده، ويلجا للناس اللي فاهمه وبتقدر الهوايه ديت، تقدر تقيمها تقييم حلو بدل ما يرموها. يعني هو دلوقتي يا جماعة الفكرة في انك تبقى عارف قيمة الحاجة. يعني بيقول لك بتوع الخردة بياخدوا الحاجة، يعني انت ممكن يبقى عندك حاجة في البيت ليها قيمة كبيرة وممكن تكون تسوى مبلغ كبير، بس انت شايف ان هي ملهاش لازمة، فتديها بتاع خردة يعني بكلام فارغ، بسعر غريب كده ملوش اي ثمن. لو انت عندك حاجة حاسس ان هي ليها قيمة او شايف ان هي مختلفة، فانت تقدر انك تروح للناس اللي هي فاهمة اكتر او عارفة قيمة الحاجات دي. في بيوت قافله على حاجات قيمه جدا، ناس قديمه مسافره من زمان، ناس مهاجره، ناس سايبه بيوتها من زمان، حاجات قيمه. لو هم نزلوا عند اي حد، الناس ترحب انها تروح معاهم ويشوفوا الشغل ده ويشوفوا القطعه ديت ويتمنوها ويقدروها كويس، حتى يحافظوا عليها ان هي تفضل تستمر، لان ده تراثنا يا جماعه، ده التراث القديم بتاعنا، الحاجات القديمه اللي الناس اقتنتها من زمان ومش عارفه قيمتها. صح. رجاء خلي بالكم من الحاجات دي، عشان هي الحاجات دي هي تراثنا، هي دي اللي هنستمر عليها ونقول احنا عندنا تاريخ. الحاجات دي لو جم الناس اللي مش فاهمين خدوها بوظوها او خربوا شغلتها ديت، احنا تراثنا بيروح، احنا بنضيعه بايدينا. صح، بنبوظ كل حاجه، نحافظ على ونبوظ حاجاتنا. كل حاجه. اتمنى الناس تفهم كده، واتمنى ان يا رب رساله إن شاء عمال الله. توصل للكل ان شاء الله. والله ان شاء الله خير. كانت فرصه سعيده جدا قعدت انا اسعد بيكم وبتمنى لكم كل خير، ربنا يخليك. وبتمنى ان انتوا تبقوا رسل
رسل لاستمرار الهوايه والمهنه دي لابعد حدود بدل ما تصل للزوال. اتمنى والله، اتمنى الناس تفهم حاجه زي كده. ان شاء الله خير. فرصه يا عمر. شرفتنا يا حبيبي. ربنا يخليك. شكرا. وبكده يا جماعه تكون دي نهايه الفيديو ونهايه الفلوج بتاع محل انتيكات في منطقه شعبيه. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للفيديو، وخلي الرساله بتاعت عم وجدي توصل لكل الناس اللي عندهم حاجه ممكن يكونوا مش عارفين قيمتها او مش عارفين قيمتها، يروحوا يقيموها. مش شرط عند عم وجدي، عند اي حد. انا مش بعمل دعايه لحد، يروح عند حد يكون فاهم في الحاجات دي. ولو عجبكم الشغل اللي عند عم وجدي في المحل تقدروا تتواصلوا معايا على الانستجرام، واللي عاوز حاجه ممكن ان هو يجي لي واروح معاه، او مثلا ان انا ممكن اديله عنوان المحل على طول هو يروح، او يقدر ان هو يكلمني عادي في اي وقت. اشوفكم الفيديو الجاي.